السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو نتاع اليوم رايحة نتكلم عن المشاريع اللي يمكن انكم تبداو بها في بداية ما تكسبوا هذه الماشينة في بداية الطريق. ندخل مباشرة في الموضوع باش ما يكونش الفيديو طويل ويكون مفيد. تقدروا في البداية بعدا كيما تشريو رايحين تبداو تتعلموا كيفاه تمشيو الماشينه. بداو في الطريفات هكذا كيما قلت لكم في واحد الفيديو. بداو في القماشات نتاع الدار، بداو تلبس اختك، تلبس يماك، تلبس فاميلتك ليسونسيال. يلبسوا في المناسبات ويشوفوهم وتحفيهم مليح. في الاول ما تبدايش في القماشات ديريكتومون، في الاول بداي في الطريفات هكذا، قماشات نتاع الدار فاسدين هكذا. بداي فيهم كي تدربي عليهم مليح. تبعي لي فيديو تاعي خطوه بخطوه، باذن الله رايحه تنجحي. يعني لو كان يكون راسك خفيف 15 يوم ان شاء الله رايحه تقريبا تتمكني من الماكينه. وهي صراحه هذه يعني الماشينه كل مره رايحه تكتشفي اشياء فيها، يعني ما تقلقيش، بالعقل بالعقل. المهم البدايات نتاعها سهله جدا، بالعقل بالعقل. اصبري رايحه تتعلمي ولا رايح تتعلم مليح. ليسونسيال عندنا تما كيبداو يلبسوهم هما في المناسبات في الدار ولا في الاعراس، خصوصا يعني في المناسبات. شوفي هكذا مناسبه منين يكونوا فيها اللمه نتاع النساء بزاف، رايحين يسقسيو شكون خدمت هذاك الموديل، شكون خدمته. ليسونسيال انت خيري كولور الشابه وخيري الموديل تاني يكون شاب، وبداي بحوايج تكون بسيطه، ما ديريهاش كومبليكي بزاف باش نتي ما تفسديش الخدمه نتاع الناس. هذه هي نصيحتي. ما تبدايش زعما انت تقولي سنه نبدا حاجه شويه صعيبه هكذا وتحصلي فيها كي تخدميها. لو كان دومونديها وحده تخدم كيما هي، انت رايحه تجيك صعيبه ورايحه ديغوتي وممكن تفسديها وما رايحينش يزيدوا يجيو عندك. يعني انت في البدايه بداي بالامور البسيطه جدا، خصوصا التناظر الصفري. هذا التناظر الصفري هو ابسط حاجه على الاطلاق. تما كي تبداي انت به رايحه تجيك سهله، كي دومونديو نفس الخدمه رايحه تجيك سهله. فرضا هما ما جابولكش الخدمه، نبروبوزي عليك واحد المشروع روعه. شوفي ديري فتحي فيسبوك ولا ديري حاله باج في الفيسبوك ليسونسيال. من بعد ولي شري مثلا شري 2 قماشات، قطعيهم بلا ما تفصليهم، خدميهم، طرزيهم حاجه كيما قلت لك تكون سامبل وفي نفس الوقت تكون باهيه. من بعد واش ديري؟ حطيهم في الفيسبوك باش يتباعوا. شري قماش يكون ما يكونش غالي بزاف، لانه الناس يستغلاو بالبزاف. اللي تحب تجيب لك القماش من عندها غالي تجيب لك. المهم انت في الاول بداي بقماشات تكون هكذا ما تفسدش تمتم، وفي نفس الوقت تكون مليحه. كيما مثلا البيزو ما يفسدش، هو تخدمي به نورمال. كيما مثلا كيما القطيفه ما تفسدش. دوكا خصوصا حنا في وقت الشتاء، هي قد ما تغسليها تبقى كيما راهي. بداي في القماشات هذه اللي ما تفسدش، نضمن لك بحول الله. سما كي تديها مولاتها قد ما تلبسها ما تفسد لهاش، تبقى كيما هي، لانه هذا طرز الميكرو يقعد كيما راه. لكن حطيتيه على القماش مليح يعني تقعد لك القندوره كيما راهي، تلبسيها قد ما حبيتي. يعني نقول لك لسنوات. ودوكا ما بقاوش يلبسوا يعني لسنوات، كل عام نلبسوا الجديد ولا نلبسوها عامين 3 سنين. المهم الماكسيموم 3 سنين كي نلبسوا القندورات تاعنا. ليسونسيال من بعد هنايا تبداي انتي تشهري، تبداي تتعرفي. نوصيكم تاني على حاجه انا كنروماركيها في الفيسبوك بزاف. كي نروماركي الناس كي كيخدموا الخدمه، كاين ديما كي تصور لا فوتو تاعها وتحطها في الفيسبوك ما لاتياش، ما تروحش تكويها وما تحطها برك هكذا تصور الصوره ما تعجبكش ما تاتيريكش. لازمك انتي تهتمي بهادو لي ديتاي، لانه العين يعجبها المظهر الخارجي، يعجبها الشيء المحيط بهذيك لا فوتو، يعجبها هذاك الاتقان يلفتها.
لا فينيسيون تلفتها، ماشي انت تطرزيها وجاتك مليحه سي بون حطيها وخلاص. لا، قبل ما تحطيها لازمك تحدديها مليح، لازمك تحطي لها هذوك الحجر تاعها اللي رايحه تحطي لها، وديري حاجه سامبل. ركزي على السامبل في الاول، السامبل ويكون باهي كما قلت لكم. كي تروحي تطبقيها هذيك القماش تاعك باش تبريزونطيها سما، تجي تصوريها تطبقيها مليح، تكون باهيه تعجبك، ما تكونش حاجه خارجه منها حاجه طالعه منها. اهتمي بزاف بهذيك لا فوتو، لانه هذيك لا فوتو هي الصوره تاعك، خصوصا في البدايه. هي ما هي الا نظره يعني تعكس عليك، على الخدمه نتاعك. وما تحطيش حاجه تكون شويه ما تكونش التناظر مليح نو. انت حطي لا فوتو اللي تكون المخيره، الخدمه المخيره حطيها وتحفيها وصوريها باهيه وحطيها، وكتبي تما، كتبي لي البيع، وكتبي السعر تاع القماش بشحال وشحال متر شريتي، وكتبي كذلك السعر تاع الطرزه باش ما يقعدوش اي وحده تقول لك بشحال، تكتبي لي الخاص ومن بعد يبقاو يقلقوا فيك. وكاين ناس اكتشفت انا بلي كاين ناس اصلا ما تفهمش كي تقول لها نتكلموا على الخاص، كاين ما يفهموش واش تقصدي انت بالخاص هذا. بالمناسبه الخاص هو انك تكتبي هذه الخياطه تاعك ولا هذه الطرازه تاعك، تكتبي لها في الفيس في الماسنجر تاعها الخاص، تكتبي لها ديريكتومون، تروحي الماسنجر الاسم تاعها وتكتبي لها هذا هو الخاص. ليسونسيال من بعد هكذا تبداي انت تعرفي بالعقل. ولو كان تلقاي يعني حانوت تتعاملي معاه بالطريقه هذه، حانوت يكون في بلاصه يكونوا الناس يدخلوها بزاف، ومن الافضل يكون هذاك الحانوت ما يديش عليك الفايده، يعني يكون خوك ولا يكون فاميلتك ولا تكون صاحبتك ولا تكون سما، لانه لو كان يزيد يدي معاك الفايده ما رايحاش تستفادي بوالو. خدمه مع الحوانت بهذه الماشينه يعني نقولها لكم ما فيها حتى فايده. الخدمه تاع هذه الماشينه مليحه مع الزبونات يجيوك حتى للدار ولا حتى المحل تاعك، لانه مع اصحاب المحلات طبعا هما تاني لازمهم يزيدوا الفايده تاعهم. لو كانتي تحطي بالسعر تاعك ويزيدوا هما الفايده تاعك نتاعهم، رايح يطلع البري بزاف وما رايحينش يشريوها عليك نهائيا. يعني من الافضل انك تخدمي بروحك. هذه هي الفكره الاولى. الفكره الثانيه هي انك تقدري تخدمي قناضر تاع الصيف ولا نتاع الشتاء واجدين وستوندار، يعني ماشي تديريها بلي طاي، ديري لا طاي ستوندار خصوصا هكذا يعني للنساء الكبار. ديري رشمه تكون خفيفه وخيطيها انتي ولا وحده تخيطها لك ولا، وحطيها مباشره للبيع ويكون السعر تاعها معقول. هذه هي الفكره الثانيه. والفكره الثالثه تقدري تخدمي ايضا دي موتيف، تقدري تخدمي موتيفات هكذا وتحطيهم يتباعوا. هذه هي الفكره الاخرى تاني. وكاين فكره كذلك تقدري تطرزي لي سيرفيات، تقدري تتفاهمي مع مول حانوت هكذا وديري له طرزات في لي سيرفيات كيما يديروا هذاك التاج ويكتبوا الاسماء. يقدر يقول له مثلا يحط هكذا موتيفا يحطها عنده تما مكتوبه الاسم نتاع الزوج والاسم تاع الزوجه، وتحطي فيهم التاج هكذا وتحطيها في المحل هذاك. ومن بعد هما تعجبهم الخدمه رايحين يدومونديو عليك. هذه في البدايه يعني باش تتحركي هكذا باش تبداي تخدمي، لانه بطبيعه الحال ما رايحاش تشريها وتقعدي تشوفي معاها هكذا برك. ايضا كاينه فكره اخرى هي الفكره نتاع لي دغا تاني هادو روعه يتمشاو مليح. تقدري تطرزيهم لي درا تاعك الدرا وتديري لي المخد اللي فيهم بعدا وتطرزيهم للعرايس. تقدري ديري موديل واحد تحطيه في الفيسبوك، بدا يبدو بالعقل، جامي تقولي نبدا بلا كونتيتي ونخدم نو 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 هذه ما تصلحش، يعني مستحيل ما تصلح لكمش في الاول. هذه مع الوقت يعني بالماشينه هذه يعني صراحه نقول لكم بالماشينه هذه ما باليش كاين اللي كتصلح لهم.
المهم ديري هكذا لي درا المخاد، ديري المخاد اللي يخرجوا به من العرايس، هذوك الغلافات تاع الوسايد اللي يجيو مقفولين كامل، هذوك تاني يتمشاو مليح. وكاين مشروع اخر هو مشروع نتاع الطابليات، لي طابلي نتاع القرايه ولا لي طابليات نتاع الشقه نتاع الدار، هادو تاني كيتمشاو، خصوصا الطابليات تاع الشقه، خصوصا في الصيف يديوهم بزاف في الاعراس هكذا، لانه من المناسبات يكونوا كاينين بزاف يشريهم في هذاك الوقت. ودروكا في البدايه نتاع العام هكذا كاينين طابليات تقدري تحطي فيهم طريزات هكذا خفافين. يعني بصفه عامه هادو هما الافكار اللي تقدروا ديروا بهم. وكاين افكار بزاف حنا عندنا هنا ما كنطبقوهمش كما كتشوفوا تاع الخارج في لي فيديو، تلقاو يديروا لي صاك يطرزوهم، الصاك يديروا بالقماش يخيطوه، دي بوشات هكذا صغار يديروا لهم طرزات هكذا يجيو باهيين، يديروا حوايج بزاف صغارين هكذا وهما باهيين بزاف. هادو تاني الافكار تاعهم روعه. كاين الناس اللي تبدع ويكون عندها الوقت وكلش وتكون ما عندهاش الخدمه، تقدر يعني تبدع في هادو الافكار البسيطه، تقدر تمشى لها الخدمه في هادو الحوايج. كاين تاني حاجه اخرى، كاين تاني نتاع لي بيبي، تقدروا تخدموا كلش هذيك المخاد البساط نتاع لي بيبي، هذوك تاني تحفه، كاين بزاف كيخدموهم كيجيو روعه، هادو تاني ملاحين في القمه. نتمنى ان شاء الله نكون فيدتكم هكذا، عطيت لكم معلومات، عطيتكم افكار، ان شاء الله يا ربي وحده فيكم لا واحد فيكم تصلح له فكره من هذه الافكار باش يديماري. ومن بعد بالعقل كي تعرفوا ما رايحينش تحتاجوا خلاص لهذه الاشياء الا في بعض الفترات، لانه الطرز يكون عنده فترات هكذا معينه تخدموا، خصوصا في فصل الصيف وفي فصل الشتاء. هنا بزاف اللي طرزوا، ولكن في الاوقات هذوك تكون شويه يعني الخدمه في الوقت هذاك اللي ما باينش. في هذاك الوقت تقدروا تبريكوليو هكذا في حوايج، كل وحده تخدم الشيء اللي يخرج عليها اللي يساعدها. المهم نخليكم الان دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.